بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونجن عيني؟ إن شاء الله تكونن بخير وبصحة وعافية وبأحسن حال. وفيديو اليوم إن شاء الله يعجبكن، وإذا عجبكن لا تنسن اللايك والاشتراك، وأكون ممنونة من عندكن. وهذا الفيديو مالتي كالمعتاد يبدي بالغدا، ويا حيرة الغدا. طبعا كنت محتارة مش اسوي، بعدين صفرايي سويت لهم برياني وروبة وتغدينا الحمد لله والشكر. طبعا هاي قليت البوتيتة، حمست الشعرية، وهاي البصل محضرته. طبعا أنا ما يحبون البزالية فما أخلي لها بزالية، وجزر ما كان عندي هماتي أنا ما خليت، بس خليت لها يعني شعرية وبوتيتة وبصل وكشمش. هنا خليت مي التمن وبديت أحمس بشغلات البرياني. طبعا هذا التمن مالت الحصة اللي طونا اياه العنبر، كلش خوش تمن طيب، ومن اطبخه هيك ريحته تترس البيت. هاي هنا خليت الشعرية، خليت لها مي على مود تستوي. هاي هنا أنا خليت لها شوية كركم، وهاي بهارات مال دجاج وملح بس. أنا ما أحب بهارات البرياني فما أخليها أبد. هنا حمست البصل وحمست ويا الكشمش. الكشمش ما يحتاج حمس هواية، هيك شوية قلبته ويا البصل وخليته. هنا أنا هاي الشعرية شوية بيها مي، مو ناشفة حيل يعني، خليتها لأن راح أحطها فوق التمن ويتهدر كله سوية. بس هنا أنا خبطتها هيك على مود الملح والبهارات كله يتلابس بيه. هاد التمن بزلته وخليته بالجدرية. طبعا من بزلته شوية حبايته خليتها، شوفوا هنا اشوف كان حبيت العفو حبايته شوية واقفة من بزلته، لأنه هنا شلون الحشو مو ناشف فد مرة، بيه شوية مال الشعرية يعني بيها شوية مي، فراح يتهدر سوية. هاي غطيته وخليته يتهدر. طبعا هاي الماعين اللي توسخت يعني من كنت اسوي بعد، هاي السنك كله لميته. شوف الطباخة من ترس دهن، بعدين يعني مسحته ونظفته. هاي لميت السنك وكملت. هاي هنا أنا بعد ما تهدر قلبته كله سوية. شوف التمن لأن بزلته حبايته واقفة، ما عجن، لأن العنبر ترى يعني ما يستحمل، لازم واحد من يبزله تكون حبايته بعدها واقفة. وهنا صبينا غدانا وسهمنا وسهمكم العافية. هاي شوية مرقة مال بيتنجان هماتينا سويتها. طبعا هذا الفيديو الغدا مال اليوم، وهسه راح يعني اطلع، غسلت المفرش، غسلت الطارمة ودواسات عندي، وهاي مال غير يوم، فأنا دمجتهن بفيديو واحد. هنا طبعا أنا ماعين ما كانت هواية، قليلات، لأنه أنا شلون من أطبخ أغسل الماعين أول بأول، ما أخلي شي يعني يتكوم على السنك. مثلا أخلي الجدر يتهدر، بعد شنو ماعين على السنك ألمهن. فهسه يعني كان الماعين كلش قليلات ملات الغدا، والجدر هم ما فرغته لأن كان بيه أكل. طبعا الأمهات هسه كلهن مشغولات بالطلاب خطية، إن شاء الله الله يوفقهم وينجحون وما يضيع لهم تعب إن شاء الله رب العالمين، آمين يا رب العالمين. وملتهيات خطية هسه كل الأمهات، وأنا من عندهم طبعا أكيد. طبعا والله هاي صار لي تقريبا 10 أيام، أني 11 يوم ما ناشرة فيديو، هم بين ما يعني أنا هم كنت مالي خلق، اسم الله عليه كان السمع عن العافية، هماتي أنا ملتهية ويا الامتحانات، وإن شاء الله النجاح والموفقية لكل طلابنا، آمين يا رب العالمين. هنا طبعا هذا المفرش أنا من زمان ما غسلته، عاد قلت خلا أطلعه أغسله، كانت بكتها عجة وقبل يوم، فالطارمة غسلتها وطلعت المفرش غسلته بيها، وغسلت دن الدواسات. شوية الصوندة والمي القوي وهاي يخلي يعني واهس للشغل والله. يعني أنا من الناس من ألزم الصوندة أفرغ الطاقة السلبية اللي عندي. طبعا هاي صدوقي لازم يعني يشاركني بالشغل، لازم هو يعني يساعدني شوية بس يشلع قلبي أكثر يعني. يعني المساعدة أقل، شلعان القلب أكثر، يريد الصوندة، يريد هو يجلف. هنا غسلتهن وخليتهن يوشلن المي مالتهن، وبالليل شريتهن. قعدت الصبح هنا يابسات، وهذا المفرش خفيف بسعيه بس طببتهن، والطرمة رجعت غسلتها مرة ثانية وكملتها. هنا طبعا العشاء سويت همبرجر، بس ما أدري شو ما طلعت من ثرمة صدر الدجاج، صدر دجاج، خليت له نص ليمونة هي وقشرها، بس طلعت الحب من عندها، وفصين ثوم، وثرمتها بالماكينة، وبعدين خليت لها البهارات مال همبرجر الدجاج وسويتها، وقليت هاي الطماطة والبصل، وهاي سويت لهم هاي الزلاطة، بصل وطماطة وكرفس. وهاي هنا عشان أكمل، وحطيته وقعدنا نتعشى، وسهمنا وسهمكم العافية. طبعا ولي هنا يخلص الفيديو، وإذا عجبك لا تنسن اللايك والاشتراك، وأكون ممنونة من عندكم، وأتمنى يعني تفاعل ويا هذا الفيديو، ومع ألف ألف سلامة.